السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. احنا معاك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيزود نيميرو 7 بالنسبه لا جيستيون فينانسيير، واليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد ليكزارسيس ثاني بالنسبه لي كريتير دو شوا دانفستيسمون في اونيفير سيغتان. بالنسبه لهاد ليكزارسيس غادي يكون سامبل على ليكزارسيس الاول. علاش درنا واحد ليكزارسيس اللي هو كومبلكس ابري درنا واحد ليكزارسيس اللي هو سامبل؟ يعني درنا واحد ليكزارسيس كومبلكس باش انكم تعرفوا الحوايج اللي كاينين في هاد البارتي. درنا هاد ليكزارسيس سامبليفي باش تعرفوا ان في الامتحان بعض المرات هذاك ليكزارسيس ما كيخصوش واحد المجهود كبير. يعني عندك ليكزارسيس بسيط خاصك تتعامل معاه بطريقه بسيطه، عندك واحد ليكزارسيس اللي هو كومبلكس خاصك تعرف كيفاش تتعامل معاه. ليكزارسيس ديال اليوم هو عنده واحد البروجي القيمه ديالو 10000 درهم يعني مليون، وهاد عطاونا ديريكت في هاد ليكزارسيس عطاونا ديريكت لي كاش فلو. يعني القضيه باش انا نحسب لي كاش فلو ما كايناش، وعطانا لي كاش فلو. يعني لي كاش فلو ديال البروميير اني هو 3000، ديال العام الاول 3000، العام الثاني 4000، العام الثالث 5000، والعام الرابع الكاش فلو هو 2000. يعني عطاونا لي كاش فلو ديال لي 4 حيت هاد ليكزارسيس غادي يكون في 4 سي بون. ابري لو طو داكتيفيزاسيون عطاوه هو 10%. و الخدمه اللي غنديروها اليوم ان شاء الله هو نحسبوا لافان ونحسبوا لانديس دو بروفيتابيليتي اي بي. نشوفوا الكوريجي ونشوفوا كيفاش غنتعاملوا مع هذا الاكزرسيس. بكل بساطه يكون الاكزرسيس اللي هو سهل. كنحط لا فورمول ديالي. لا فورمول ديال لافان هي لانفستيسمون انيسيال موان لانفستيسمون انيسيال بلس، هنا عفوا لا فورمول غلطه، هاد الموان غيكون هنايا، هاد الموان ما عرفتش كيفاش تجا هنا، المهم هاد الموان يكون هنايا، يعني موان لانفستيسمون انيسيال بلس لونسومبل لي كاش فلو، يعني لو سوم ديال لي كاش فلو. هاد العلاقه كنحطها وكنطبقها. كنحط هذا هو لانفستيسمون انيسيال هو عندي في التمرين لانفستيسمون انيسيال، وهاد لي كاش فلو خاص ندير لهم لاكتواليزاسيون. يعني حيت ديما باش نخدم باش نجبد لافان خاص ندير لاكتواليزاسيون. حيت هنا هو عندي الكاش فلو، وهاد القضيه هاد واحد بلس لو طو داكتواليزاسيون فوا ناقص ان، يعني لاني شحال واش لاني 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4، هادي كتسمى لاكتواليزاسيون ديال لو كاش فلو. يعني كندير لاكتواليزاسيون ديال كاش فلو، كنحط هنا لانفستيسمون انيسيال موان لانفستيسمون انيسيال بلس لي كاش فلو، كندير لها لاكتواليزاسيون ديال العام الاول 1.1 فين جاتنا هي 1 فاصلة تي، يعني تي هو عندنا 10%، لو طو داكتواليزاسيون هو 10%، يعني 10% كتعطينا هي 0.1، يعني كتعطينا 1.1 أس ناقص 1. هاد واحد الاخرى فين جاتنا، هادي هي ديال لاني 1، يعني موان بروميير اني سي بون، زائد لي كاش فلو ديال العام الثاني، وكندير لاكتواليزاسيون 1.1 أس ناقص 2 فين جاتنا هاد 2 هي العام الثاني. 5000 اللي هو لو كاش فلو فوا 1.1 أس ناقص 3، 2000 فوا 1.1 أس ناقص 4. هنا كيكون عندي لاني، وهنا كيكون عندي هذاك لوطو داكتواليزاسيون. ملي كنجمع هاد الشيء وكندير عمليه حسابيه، يعني هذا زائد هذا زائد كنجمعهم وكندير ناقص هذا زائد هادو، كتعطيني لافان هو 1155.66 درهم. يعني حسبت لافان. ملي حسبت لافان باش نحسب لانديس دو بروفيتابيليتي شي حاجه اللي هي بسيطه سهله. اشنو كندير بالنسبه لانديس دو بروفيتابيليتي؟ كنحطو يا اما الكاش فلو اكtualisé كومولي، يعني كنجمع هذوك الكاش فلو اللي عندي، داك الكاش فلو اكtualisé كندير لهم لا كومولي، كنجمعهم وكنقسمهم على الانفستيسمون انيسيال، سوا كندير 1 زائد لافان مقسومه على ان. كنستعمل وحده فيهم. ان عندي لافان عندي وحده راه كونستانت، ولا هنا الكومول ديال لي كاش فلو راه عندي، هذا راه عندي. كنطبق عمليه حسابيه كيخرج لي ان سميتو ان لانديس دو بروفيتابيليتي هو 1.11 تقريبا، نقول 1.12. هنا واش فاصله 11 واش فاصله 12. واحد الحاجه ركزوا مع البروف ديالكم، الا كاين كيدير زعما قبل من 5 كيرضى كتولي 11، وملي كتفوت مثلا 5 هنايا فهاد الرقم الثالث كتفوت 5 كيحط 12، ولا كياخذ ديما 11 ولا كيدير ديما 12. المهم شوفوا شنو كيدير وتبعوا معاه باش في الاكزامان تحطوا داكشي هو هذاك. ولا الا كان عندكم كيو سي ام، الا ما كانش كيو سي ام تقدر تحط الارقام كلهم عادي. انا سالينا التمرين سهل، وسالينا لي 3 بروميير بوين. يعني شفنا لانتروداكسيون جينيرال، تعرفنا شنو هو لا جيستيون فينانسيير،
شفنا لي ناتور، شفنا لي تيبولوجي دي انفستيسمون، شفنا لي بارامتر دو بروجي دانفستيسمون، شفنا لي كريتير دو شوا دانفستيسمون ان اونيفير سيغتان. وان شاء الله لو كاتريام بوين اللي غنشوفها ابري هي ليفالياسيون فينانسيير دو لا بيرفورمانس دي انتربريز. يعني هنا غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا لا رونتابيليتي ايكونوميك، لا رونتابيليتي فينانسيير، بزاف ديال لي انديس كيفاش كنعرفوا ان الانتربريز واش هي رونطابل اون تيرم دو فينانس ولا ماشي رونطابل. يعني هذه غتكون ان شاء الله الكاتريام بوين اللي غنهضروا عليها. ما تنساوش تابونا في لاشين باش يوصلك ديما الجديد، وتشوف ديما الجديد ديال لاشين، حيت باقي بزاف ديال الفيديوهات سواء في الجيستيون فينانسيير سواء في لا فيسكاليتي سواء في دي زوتر موديل. وبارطاجي مع صحابك الا شفتي انا هاد لي فيديو يستاهلوا تبارطاجاو، بارطاجي مع صحابك وباش كلشي يستافد. وبون كوراج لعامكم، تلقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. بون كوراج لعامكم.